ال star drop الثانية. بسم الله، بحظ عباس. ول تشستر اسطوري، مستحيل، حظك يا عباس. skin star drop الثانية. اوف، باستر. هذا المفروض ما فاتح بأي حساب من حسابات. مستحيل، فانج فانجو. طلعت واحدة نسيت. شداك باستر، فانجو باستر على التوالي، شهالحظ؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم سيف من قناة سيف تيوب. رجعنا لكم اليوم مقطع جديد عن لعبة براول ستارز. شباب، اليوم اللعبة نزلت لنا 5 star drops اسطورية، فراح نفتح وياكم اكثر من 40 star drop اسطوري بحسابي وحساباتي الثانية وبعض من حسابات المتابعين. بس اتمنى والله يعجبكم الفيديو. خلي نبلش، بسم الله. هاي بحظ اللي حطوا like للمقطع. يا بسم الله. اوه، skin لستو. okay، star drop ثانية. هاي بحظ اللي حطوا اشتراك. يمكن هاي اسوأ hyper charge، بس المهم بحظ اللي يعلقون الفيديو. بسم الله. okay، جيد. هاي بحظي. بسم الله، يلا. okay، skin ادجار، ادجار المكسيكي. تمام، يعني حلو، مو كلش بس حلو. بسم الله، ال star drop الأخيرة. اوه، skin بي، nice. ما طلع لنا بطل، بس طلع لنا اكثر من skin بهذا الحساب. بس نحاول الحساب الثاني. رجعنا لكم بالحساب الثاني. هذا حساب حسن، واحد من المتابعين. خلينا نبلش، ما نضيع وقت. بسم الله، هو ال star drop سيرج قدرة خاصة. الثانية. اوه، بطل جديد اعتقد، مبروك بوني. ثالثة، skin بول، بول الرياضي الاحمر. جيد، هذا هسه الوضع تمام. الرابعة، skin للبريمو، بريمو النووي اللي هو الاتوميكو. جيد والله، حظه حلو. نفتح ال star drop الأخيرة. Skin ماكس، جيد. هنا طلع لنا اتوقع قرابة 3 سكنات وبطل جديد للحساب اللي هو اي بوني. نحول على الحساب الثالث ونرجع لكم. okay شباب، هذا حسابي الثاني. خلينا نفتح وياكم ال star drops الأولى، شوف شنو راح يطلع بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. مو البريمو الشرس، والله شي جميل. هذا عندي بحسابي الرئيسي. شوف الثانية شنو راح يطلع بيها. hyper charge الباز، هنا رفع 25. ثالثة، بسم الله. Skin نيتا تعبان، هم عندي بحسابي الأول. وصلنا لل star الرابعة بهذا الحساب. Okay، star ريكو. هذا هسه الحظ كلش كلش سيء بهذا الحساب. شوف الخامسة والأخيرة. نحاول على الحساب اللي بعده. Okay، نجي الحساب الثالث. تمام. جوائز موقتها ثواني. أراويكم الأبطال اللي عندي بهذا الحساب. عندي كرو اسطوري وحيد، وتشارلي وليلي وباز ومارتس بندرة خرافي، والكثير من الأبطال الباقين. حساب جيد، يعني هذا الحظ بي جدا يعني جميل كان بالتفتيحات السابقة من تفتح بيه star drop، فاتمنى يكون هاي المرة ان شاء الله ما يخيب ظني. بسم الله، ال star drop الاولى، بسم الله. hypercharge جاكي، okay حلو. تقريبا ثاني او ثالث hypercharge يطلع لنا بالمقطع. ال star drop الثانية شنو راح يطلع لنا بيها؟ اوه وربي جانيت بنضغط خرافي، وربي فد شي اسطورة هذا الحساب، انا كنت متوقع انه راح يبدع. بسم الله، الثالثة، متعني. hypercharge ثانية البول، والله جميل. الرابعة، بسم الله، ان شاء الله فد شي حلو. Skin، لا والله بطل ثاني، بطل هو هذا الحساب ما يصير، بس استثناء يعني، بس هم زين يعني ثاني بطل طلع عنا اثنين hypercharge. نشوف الاخيرة، نعطينا بطل بعد؟ لا، hypercharge لبروك. والله يعني ثلاثة hypercharge واثنين ابطال جدد اللي هم مايسي وبطل خرافي اللي هي جانيت، والله شيء يعني خرافي. حظ حلو بهذا الحساب. خلي نحول على الحساب اللي بعده. okay، لا هسه مو وقته. طبعا حسابي الالف، هنا عندنا شنو؟ والله حولنا على حسب على الكؤوس. Wait a minute. Who are you? عندنا جيني ومورتس بيبي، يعني حلو. طبعا باز بكل حساباتي موجود، لان وقت يجي الحدث انطوه مجانا. فبسم الله، نبدي بال star drop الاسطورية الاولى ونبلش بهذا الحساب. okay، hypercharge لو، هاي اول hypercharge بهذا الحساب. بسم الله، الثانيه، hypercharge داينامايك. ثالثه، هم hypercharge جني. ثلاثة hypercharge على التوالي. الرابعة، نريد بطل، نريد بطل لعيون المتابعين. الله، ولو بطل خرافي، والله زين. قلت لكم هاي الحسابات شوية انا متفائل بيها، مو مثل حسابي. بسم الله، skin ريكو الحشرة مدري اليراعة، والله جميل، مال brawl pass، اتوقع 79 جوهرة. جميل، هذا الحساب كان حظه جدا جميل، ثلاثة hypercharge على التوالي وويلو و skin، يعني ختم علم الحظ. بس خلينا نحول الحساب الخامس تقريبا. هذا حساب واحدة من المتابعين، فخلي نبلش بال star drop الأولى. طبعا هاي بحظ المتابعة. Skin، okay، بي شريرة، جميل. بدينا ب skin. Star drop الثانية، بسم الله. اوف، باستر. هذا البطل ما فاتحة باي حساب من حساباتي صراحة. والله جميل، حظها مجنون. مستحيل، فانج، فانجو، ايش طلعت واحدة نسيت، شو الذاكرة. باستر، فانجو باستر على التوالي، ايش هالحظ؟ مستحيل. Star drop الثالثة او الرابعة، okay، شو اسمها ال star مال باز. الخامسة والأخيرة، بسم الله. Skin بول ابو 79 جوهرة، اتوقع 79، إيه. والله حظ المتابعة كان جدا جميل. نحاول على الحساب اللي بعده. ها، هذا الحساب ما موجود باتحادي طبعا، حساب ابن خالتي عباس، فراح يصير عندنا تفتيح الخنزير وتفتيح ال star drops، ليش لا؟ بسم الله، هو لاعب الحدث. خلينا نخلصنا على السريع. راح اسوي لكم اياه في اثنين لان ما اعتقد حيطلع شيء. اوف، صار بالحساب 6 star drops اسطوري. بسم الله، مستحيل، لا لا، ندرتها استثناء، على بالي خرافي. بيل اول بطلة، okay، بهذا الحساب. Skin جميل. Okay، خلصنا من حدث الخنزير بهذا الحساب. فتحنا بيل و skin الجاس و emote الجاس و بخاخ الانجلو وبس. بايبر مو وقتك. خلي ثواني، شنو عنده ابطال؟ هو يعني فاتح كم اسطوري؟ واحد، اثنين، okay، عنده بس اسطوريين، ان شاء الله نسويهم الثلاثة. وعنده ستة خرافي والكثير من الابطال الباقيين اللي الكل ممكن يحصلهم. نبدي بالمتجر وبسم الله بال star drop الاولى. بسم الله، بلش. مظهر ماكس الفهد المرقط. بداية خير، بداية خير. skin ال star drop الثانية. بسم الله، بحظ عباس. ول تشستر اسطوري. مستحيل حظك يا عباس، مبروك البطل. هاي رسالة لك من المقطع. طبعا هو اللي يسوي لنا thumbnail مرات، محمد مرات. بس ول يا حظك. ول ال star drop الثالثة. بسم الله، hyper charge بول. يعني ول star drop الرابعة ولا المفروض خامسة، skin بيني. حظ عباس صدمني صراحة، حظ عباس صدمني جدا. star drop الخامسة والأخيرة. بسم الله، إن شاء الله بعد بطل. okay، hyper charge بروك. بس مستحيل الحظ اللي شايله يا عباس. وطلع له؟ تشستر. Damn. مستحيل، انه مو بس تشستر، بيل ومظاهر خير من الله يعني. شو يريد من هذا؟ حظك جدا جميل. يلا نحاول على الحساب اللي بعده. okay، هذا حسابنا المدري كم، يعني والله حتى تعبت وانا احسب، يمكن الثامن اللي وصلنا له. فنبلش، خلينا نشوف الابطال اللي بيه بالبداية. يعني بيه بس ثمان ابطال، باز اقوى واحد بيهم تقريبا، وبريمو طبعا. ابلع تطويرتين ابلع. نبلش تفتيح الباكجات. بسم الله، ال star drop الاول. حاطي. يا لك حظ انت. hyper charge نيتا. 5000 زين. الثاني okay. Okay، nice. Okay. Very good. بي طلعنا بطلة جديدة استثنائية. ال star drop الثالثة. بسم الله، كيام hyper charge ثانية. بعد الحساب الحدث بطل و hyper charge اثنين. هاي بحظ المتابعين اللي حطوا like واشتراك للمقطع. بسم الله، شكرا. الخامسة، ال star drop الخامسة والأخيرة بهذا الحساب. إن شاء الله شيء حلو. لا لا لا، هذا الحساب لا، راح احذفه، ما يفيد. يعني بس بي شنو الموضوع؟ طلع لي hyper charge نيتا و hyper charge جيسي. تمام، يعني طلع لي تقريبا 10,000 coins وتسعة. ليش شكرا شكرا. مو مشيها، نكمل مشيها. الحساب الاخير. Okay، شنو هاي؟ فاتتك مكافأة جديدة. دخلت ولي يا معود، صدق كذب. هذا الحساب قصته قصة، بس ولي ولي ما يحتاج نذكر قصته. المهم بي ايمز اقوى شيء تقريبا، والبريمو طبعا جيبنا نختار. من لك حظ، طلع لي كورديليوس. بسم الله، هذا الحساب متفائل به خير. الاسطوري أسطوري. الاول عمي coins يا اسطوري. ال star drop الاسطوريه الثانيه، هاي بحظ المتابعين اللي حطوا comment. Hyper charge. هذا 5000 فلوس سوي فيها. لها يا hyper السالفه. ال star drop الاسطوريه الثالثه، وهاي بحظ اللي حطوا بحظ اللي شيروا المقطع. يلا يلا. Star drop اتوقع الرابعه. بسم الله. اوه. شرير. بريمو. الشرس. الشرير. غيره اسمه. بريمو هو كان قبل الشرير، صار هسه الشرس. ال star drop الاخيره بهذا الحساب، دلعونا ببطل. لا يلا حلو جميل، احنا نحب البريمو، اكو واحد بيحب البريمو وانطونا له skin مرتب. ان شاء الله نطوره بالايام الجايه، نوصله 11 على مود هاي ال hyper charge جميله. بس اتوقع وصلنا الختام حلقتنا لليوم. فتحنا وياكم تقريبا 45 star drop بتسع حسابات مختلفة. لا تنسوا تحطون like واشتراك بالفيديو حتى يوصل لكم كل شيء جديد ننزله بالقناة، وتفعلون زر التنبيهات اكيد. بس مع السلامة.